نقر على النفوس ظواهر عوارفي وأبرز على القرائن حقائق معارفي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه مفاتيح الهدى ومصابيح الهدى وسلم تسليما. أما بعد فإن الصلاة عماد الدين وعصام اليقين ورأس الظلمات وغرة الطاعات. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. وقال عليه الصلاة والسلام: خمس صلوات افترضهن الله من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن وأتم ركوعهن وخشوعهن كان له على الله عهد أن يغفر له، ومن لم يفعل فليس له على الله عهد إن شاء غفر له وإن شاء عذبه. وقال عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيدي لقد هممت أن آمر بحسب فيحكم ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها ثم آمر رجلا فيؤم الناس ثم أخالف إلى رجال لا يشهدون الصلاة فأختلف عليهم بيوتهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. يعظكم لعلكم تذكرون.